السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم اخوكم انس اكس، ورجعت لكم بمقطع فيديو جديد. وبهذا المقطع عندنا تحدي Clash of Clans، وتحدي ويا صديقي مصطفى من قناة Clash with مصطفى. طبعا تحداني، هو اعطاني جيش وانا اعطيته جيش. الجيش اللي اعطيته اياه راح يهجم به، اسفل الفيديو رابط المقطع مالته. راح ادعوكم للاشتراك قناة مصطفى، قناة حلوة متعلقة بال gaming، ينشر عن شروحات مرات على الاندرويد، برامج وهذه السوالف، يعني قناة حلوة. طبعا هو ايش قايل لي؟ قايل لي اليوم جيت اتحداك بلعبة Clash of Clans. اكيد بلعبة Clash of Clans، قابل تتحداني بالدومنة. الجيش هو اثنين golem، اثنين هذا السمين، اثنين بيكا، 40 barbarian ذولا الصغار الاقزام، 40 archer، 10 مفجر سور. 10 مفجر سور يا ظالم، شو اسوي بيهم؟ ايش راح افجر المنطقة الخضراء؟ الله اكبر عليك. على خامس قرية town hall 8 تاخذ نسبة 50% مع النجمتين، إيه 50% يعني زين. الملوك ما احكي عليهم، راح استخدمهم وهاي مشكلتك. السبيلات ما احكي عليهم وراح استخدمهم، والدعم ما احكي عليه وراح استخدمه. وبس هسه ال clan مالتي من يعطيني دعم؟ ولو انا مو بال clan مالتي، بس يلا. هسه الجيش انا مالتي كل شي ما مجهز. ايش راح نسوي؟ نجهز golem اثنين و بيكا اثنين و10 مفجر، 5 مفجر سور، لين ما اقدر اجهز 10. اوقف، ايش قد عندي archer اني؟ خلي اشوف ايش قد عندي archer، لان انا عندي archer اصلا بالثكنة. شوف ايش قد عندي archer حتى اجهز archer على قدهم. ايش قد عندي archer؟ Archer عندي 36، 37، 38، 40. انا اجهز اربعة archer، اربعة، okay، و40 بربر، 40 يا الحبيب، وخمسة مفجري السور، لانه ما اقدر اجهز اكثر من 5 يا حبيبي مصطفى، ما اقدر اجهز اكثر من 5 يا صديقي. فاني جهزت 5 حتى ما تزعل، وهذه 5. سبيلات راح استخدم، اكيد استخدم heal. عندي اتوقع عندي اني شو عندي heal 2، يعني استخدم، لا ما اريد، ما اريد، ما اريد ال heal، شيل ال heal، استخدم ال jump spell، استخدم، ما اريده. هسه الدعم من راح يعطينا دعم؟ خلينا نغادر من هذا ال clan اللي مو clan هو اصلا، انضم اي شي دعم يعني استخدمه. خلينا نشوف هذا ال clan، نطلب دعم، ايش يعطونا راح ناخذه ونروح نهجم بيه اي شي. ايش راح يعطونا؟ خلينا نشوف شو قام يطرد بالعالم، ايش يعطينا دعم؟ ما حطانا، ما ادري شنو. عمالقة، عمالقة level 6، جيد. يلا نبدي نبحث على القريات. طبعا قال خامس قرية level 8، هذه level 8، هذه level 8، level 9 ما تنحسب. هذه الثانية level 8، هاي level 8، هاي الأولى، هاي أول واحدة نحسبها، هاي الثانية، هاي ما تنحسب، هاي الثالثة. شوف الموارد، هاي ما تنحسب، هاي ما تنحسب، وهاي ما تنحسب. بعد عندنا 2، هاي الرابعة لو طالعت النهاية. شوف الخامسة راح تطلع لنا، هذه القرية اللي راح تطلع أول قرية town hall 8، راح نجي عليها، هاي 9. يلا وينك يا town hall 8؟ يطلع لنا ضعيف حلو 9. يلا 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 يا حبيبي، الله، نجمة مضمونة. موارد صحيح ما عنده، بس راح أنجح بالتحدي إن شاء الله. عندنا نجمة مضمونة منا من البيت. مين راح أهجم حتى نضمن؟ عندنا منا نذب من يم جهة البيت، راح نذب الجولم والملك، نفوتهم جوه. يلا نبدي نشوف عنده دعم، ما عنده دعم، هاي بداية تبشر بخير. archer انفجر ذني، تنظيف. يلا بربر، يلا روح يا البربر، barbarian. يلا يلا يلا، golem اثنين والعمالقة ويا ال golem، اكيد نفجر سور بيناتهن. يلا روح نفجر سور، روح يا حبيبي فجر السياج، نعطيهم heal ونفجر ذيچه ونفجر هاي عمود، نفوت البيكة. فوت يا البيكة، فوت يا الملك، نعطيهم هنا يا حبيبي، ولع. هسه ناخذ نسبة من ذن الشغلات البعيدة، ما عنده شغلات بعيدة. نذب هنا هنا، طلعت لنا تسلا. عندنا هنا نعطيهم heal، يحتاجون heal، heal يا حبيبي. هنا عندنا بعد، عندنا ملك وبيكا عايشين، والملك يحتاج. لا بعد، وش اللي صار؟ وش هذا اللي صار؟ اوه يا الله يا الله، هاي محسوب علي. محسوب علي، محسوب. واذا فزنا فايزين، احنا جبنا نجمة بس راد 50%. ثاني اخر شيء ايش قد شفت، ايش قد جايب نسبة. هسه راح نشوف ايش قد جبنا بالاخير، وان شاء الله فايزين ان شاء الله. طبعا بعد عندنا archer هواية وبربر والملك بعد عندنا قوته الخارقة ما منطيها. يا الله، يعني كلاش هيك امدي املخج املخج. خلينا نشوف هذا عندنا ال archer او 23 archer، خلينا نشوف نجمتين، 60% يا حبيبي، 60%، ربحنا بالتحدي. خلينا نشوف الهجمة. هاي الهجمة، هاي شباب مثل ما تشوفون اخذت من عنده نجمتين. خل اشوف لكم تتأكدون فزت بالتحدي. مثل ما تشوفون هذا هذني ذبيت منها، تعرفوهن انتو شفتوهن. يلا مثل ما تشوفون ذن السوالف ذبيناها نحن، جبنا النجمة الأولى من البيت وبعد فات البيكة، وجبنا النجمة الثانية من هنا، فزنا بالتحدي. المهم ان شاء الله يكون عجبكم. يلا جفلتني الخاطر الله، اشتغل مقطع فيديو بالموبايل الثاني جفلني والله. هذا كل ما كان عندنا بالفيديو، لا تنسون like و subscribe. كان وياكم اخوكم انس اكس، انتظرونا بتحديات جاية وحلقات جاية ان شاء الله. لا تنسوا like subscribe. كان وياكم اخوكم انس اكس، مع السلامة.